لنفرض فرضية أنك رحت الكوكب ثاني، مو كوكبنا هذا، ما تعرف أي شيء عندهم. بعدين قالوا بتنتقل من مكان، قال عندنا وسيلتين نقل. عندنا وسيلة يوميا يموت فيها 24 واحد، وعندنا وسيلة ثانية من أكثر من 30 سنة ما مات فيها أحد. تختار أي وسيلة؟ عبد الحميد الفضل طيار مدني، خبرة الطيارين ما تحسب بالسنوات، تحسب ساعات الطيران. ترى في معلومة كثير ناس يجهلونها، مثلا أنا أطير على سبيل المثال على إيرباص مثلا 330. لما بتنتقل من طيارة لطيارة ما تقدر أنت على كيفك تروح، حتى لو أنت طيار مدني، جوال آيفون وجوال الأندرويد صح؟ مو نفس بعض. فبالطيار لازم تكون عارف السيستم كامل، عارف حدود الطيارة، عارف قدرته، عارف أوزانه، سرعاته، في حالات الطوارئ كيف تتعامل معها والسوالف هذه. فيهم أكيد مثل ما نقول تهديدات صحة على الطيار من وظيفته، من ضمنها الإشعاعات فعلا. والعلمك ترى الخطوط السعودية مثلا الحين لما تطير أنت من السعودية لأمريكا بتمر فوق القطب الشمالي، عشان الكرة مثل ما قلنا كرة ما هي مسطحة يعني مكورة، فاختصارا لأمريكا أسرع طريق إنك تطير شمال تمر من عند الخط ذا. لكن السعودية تنزل شوية، نطير فوق البحر، ما يطيرون فوق هذا لأنه في منطقة إشعاعات أكثر. لكن في شركات خارجية لا تطير بالمنطقة ذيك. إيه نعم. في بدايات التدريب بلا شك أصعب شيء الهبوط كبداية تدريب، مو الطيار جاهز، لأن الإقلاع جدا سهل. يعني أصلا أول يوم تدريب عندك خلونك تبدأ بالإقلاع، لكن الهبوط لا، الهبوط مختلف. ممكن أن تركب مع طيارة الحين يعطيك لاندنج مرة كويس، بعد ما يعطيك لاندنج كويس نفسه هو الطيار. ليش؟ لأنه ارتفاع المطار عن سطح البحر، المدرج، عرض المدرج، الرياح، حالة الطقس بشكل عام. وفي مرات ممكن الناس يقولوا هبوط كويس سموث زي ما نقول، لكنه ما هو نظامي بالنسبة للطيران، لأنه يقدر يسوي فلير مثل مدة طويلة بس علشان يجيبها كويسة، لكن هو تعدى منطقة الهبوط اللي مفروض يهبط فيها. لكن لعلمك ترى مرات من ضمن شروط الهبوط إنه ما يكون هبوط ناعم اللي أنت تبغاه كراكب. إيه مثلا أيام لما يكون في مطر ولا عموما الرنوي في المدرج في بلل، لازم تصير ضربتك شوية حادة علشان تشيل المنطقة الموية اللي بين الكفر والأرض عشان ما تزلق الطيارة. دائما الناس يقولون والله كان حلمي أكون طيار جدي يعني، لكن للأسف إني ألبس نظارات ما أقدر، ولا طولي أقل من 170 ما أقدر. مو صحيح. وكثير ناس انحرم من طموحه بسبب معلومات مغلوطة عن كيف تكون طيار، ومن ضمن هذه المعلومة طول يبدأ من 165 ما في مشكلة تصير طيار. وكمان في بعض الشركات تعطيك لا حتى من 160، لكن يقولك من 160 لازم نجيبك على جهاز المحاكاة، لأن تعرف الطيارة فيها البانل اللي فوق عشان تلمس الأزارير وكذا، وفيها تحت يعني، فإذا أنت تقدر توصلهم كلهم خلاص ما في مشكلة. في شيء اسمه spatial disorientation، إنك أنت تضيع وين المكان اللي أنت فيه بالجو، بدون طيار آلي، بدون شيء، ظلام دامس، ما تشوف نور، ما تشوف وين الأرض وين السماء. سبحان الله مخك يبدأ يتلقف، يعطيك إشارات غلط. هو المخ على طول يبغى يحدد أنا وين، أنا وش السالفة. تبدأ تحس تقول أنا أتأكد مليار بالمية إن حنا 90 درجة قايلين كذا، بس بينما الواقع أنت جد بينما الواقع أنت طبيعي جدا. الحل حقه هي بسيط، إنك تصدق الانسترومنت، العدادات حقاتك. العدادات ما تدوخ من الأشياء دي، تعرف وين السماء وين الأرض وين اليمين وين اليسار. فكنت مرة طاير أنا وزميلي بفلوريدا، كنا من الساحل الغربي رايح للساحل الشرقي، فلما صرنا بنص الطريق جاني الشعور هذا، فقال لي خوي زميلي وش فيك شيء؟ قلت لا ما فيني شيء، أنا ما أنا طبيعي، بس إنه على خلاص أنا الطيار، أنا اللي ماسك الطيارة، وهو مثلي يقدر يطير يعني هو طيار. فلما تحبت مرة قلت له عادي تأخذ الكنترول؟ قال لي خلاص خذ الكنترول. فكان هو طاير وأنا متابع الموضوع اللين ما وصلنا أنوار ميامي. لما شفت النور قلت الحمد لله، عرفت الحين وين الأرض وين السماء، مخي برمج. فكان لأنه ترى قبلها ب3-4 أيام في أكاديمية جنبنا مات طالب بسبب الشيء ذا.
وعندنا المعلومة اللي دائما الناس تفاجئون منها إنه الطيارين الاثنين في الطيارة، اللي هو الطيار الكابتن والطيار المساعد معه، الأجهزة اللي هنا نفسها مكررة هنا، يعني كنت كل واحد ياخذ الكنترول من مكانه وهو جالس نفسها. يعني نشوف كلها أزرة تقول ذول عباقرة، بس ترى أغلب الأشياء مكرر. لنفرض فرضية إنك رحت لكوكب ثاني مو كوكبنا هذا، ما تعرف أي شيء عندهم، بعدين قالوا بتنتقل من مكان مكان. قال عندنا وسيلتين نقل، عندنا وسيلة يوميا يموت فيها 24 واحد، وعندنا وسيلة ثانية من أكثر من 30 سنة ما مات فيها أحد. تختار أي وسيلة؟ الثاني. طيب إيش رأيك إن في ناس يخافون من الثانية يركبون الأولى؟ تقول يبي له كوي ذا، ها تجيب شيخ يقرأ عليه ولا؟ طبعا يجيك واحد متعود الردود هذه يقول أوكي السيارات كثيرة والطيارات محدودة. أنا ما يعنيني الطيارات كثيرة ولا قليلة، يعنيني سلامتك، أنا بنتقل من مكان لمكان، وين الأسلم لي؟ بعض الناس توجس يبغى يطير على عماه، يبغى يحب الشيء. لأن مثلا نقول لما نجي نعطيهم تعليمات السلام يقول أنت تعطون تعليمات السلام إن الموضوع خطر، لو مو خطر ما أعطتونا. لا الموضوع جدا آمن، لكن احتياطا. هذا من زود الاحتياط والسلامة. لأنه آخر شيء ممكن عمل 2000 اللي أنا يعني قريته 2017 حادث بالجو، يعني مو حادث هو بس ماتوا 5 ركاب. ليش؟ طائرة خاصة مو رابطين الحزامات، فلما ضربوا مطب مرة قوي طار من سيته. طبعا تعرف طائرة خاصة كذا هايت فمو رابط الحزام، ضرب السقف فانكسرت رقبتهم. 5 من الركاب ماتوا. الطيارة ما جاها ولا ماخش. بس دائما عشان كذا دائما المضيف يقولك اربط حزامك، اربط حزامك، مهم جدا. في أول شيء إنك ما ينفع تطير وانت صايم، ما ينفع إنك تاكل وتطير يعني بأقل من ساعة. مرات يكون خصوصا في المواسم في شيء اسمه minimum rest عندنا في الطيران من هيئة الطيران المدني، إنه ممنوع طيار نزل من الطيارة تجدوله بعد 7-8 ساعات، لازم أقل شيء تعطيه راحة 10 ساعات. فتخيل يقعد شهور جدولك ما عندك تنزل من الطيارة تسوي لها بريك 10 ساعات أنت راجع للطيارة. حياتك كلها الطيارة تروح تنام، الطيارة تروح تنام، جدولك معفوس، مرة تنام ظهر، مرة تنام المغرب، مرة تنام الفجر، مرة تنام. فأسبوع ورا أسبوع، شهر ورا شهر، خلاص ما أقدر أقاوم، ما أقدر أكمل. كل طيار يتذكر التقاه طاير مليون رحلة يقول ناسي ما أذكرهم، بس الرحلة ذيك ما ينساها. يسمونها رحلة السولو، اللي أول مرة تطير طيران انفرادي. الطيارة هذه بالنسبة للطيار مرحلة استثنائية، لأنك أنت من يوم طلعت على الطيران وأنت بيمينك مدربك شيء نفسي مرتاح، انك مهما تجيب العيد في واحد يرجع لك زي ما نقول. فجأة لما نزلنا قال لي اطلع على الباركينج حق الطيارات. لما طلعت فتح الباب وقال له بنزل. وين يا رجال؟ قال خلاص اليوم طيرانك سولو، طير لحالك انفرادي. بس أنت ما قد جربت الشعور هذا، أني أنا بالجو الحالي لو يصير أي مشكلة أنا الحالي، يعني ما في أي أحد يساعدك. فختمت القرآن أول مرة بحياتي ختمه ذاك اليوم. الله يعافيك. عندما ودعوني في سلم الطائرة بكيت غصبا بكيت